مرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله، أهلا وسهلا بكم في هذا المقطع. سنتابع الحديث عن أصوات الحروف، ونتحدث اليوم عن السكون والشدة. سنتحدث عن السكون والشدة. كنا في المقاطع السابقة قد تحدثنا عن الأصوات القصيرة، وهي أصوات الحروف مع الحركات، والأصوات الطويلة وهي أصوات الحروف مع المد. نقرأ هذه الآن الحروف، هذه الأصوات: ب، ط، ن. لاحظوا بأن هذه أصوات قصيرة. وهنا سو، شا، في، وهي أصوات طويلة. الآن كيف نقرأ الحرف، الأصوات مع السكون والشدة؟ ما هي هذه الأصوات؟ كيف سنقرأ هذه الحروف؟ لاحظوا معي هذه الكلمة الأولى. لاحظوا بأن لدينا حرف العين والنون والهاء. العين متحركة بالفتحة، والنون عليها سكون، والهاء مضمومة. الحرف المتحرك يقرأ بشكل منفصل، هو لديه حركة مستقلة. العين الآن لديه حركة. النون عليه إشارة سكون. النون حرف ساكن. كيف نقرأ هذا الحرف الساكن؟ الساكن يقرأ مع الحرف السابق له دائما. أينما وجدنا حرف عليه سكون، إشارة سكون، يقرأ مع الحرف السابق ويشكل معه مقطع صوتي واحد. لاحظوا، عن، هذا مقطع واحد، لأن الساكن لا يقرأ لوحده. عن، هو، عن، هو. الآن وهذه الكلمة أيضا من، هو. الميم والنون مقطع واحد. من، هو، والهاء مضمومة، هي مقطع مستقل. أعيدوا إذا سمحتم قراءة هذه الكلمة. أحسنتم. عن، هو. لاحظوا بأن العين والنون مقطع والهاء مقطع. عنه، عنه. بعد أن نقرأ الكلمات الآن بهذه المقاطع، سنعيد قراءة الكلمة بشكل كامل. عنه، عنه. منه، منه. لاحظوا بأن لدينا فاصل قصير بين المقاطع الصوتية. الآن دعونا نقرأ هذه الكلمة. بين، بين، أنت، أنت. الآن حاولوا أن تقرأوا هذه الكلمة. انتبهوا إلى الألوان هنا. لدينا حرف ساكن واحد وهو حرف الكاف. السكون يقرأ، الحرف الساكن يقرأ مع الحرف السابق. يك، ت، بو، يكتب. يج، ع، لو، يجعل. الآن سننتقل إلى قراءة الشدة. الشدة هي الحرف المشدد هو حرف ساكن وحرف متحرك. الحرف الأول هو ساكن، والحرف الثاني هو متحرك، إما بفتحة أو ضمة أو كسرة. الآن نقرأ هذه الكلمات وننتبه إلى الشدة. الشدة قلنا بأنها حرف ساكن وحرف متحرك. لاحظوا هذه الكلمات في هذا الجدول الآن، في هذه الصورة. عد. لاحظوا بأن هذه الدال هي دال ساكنة ودال متحركة بفتحة. هذه الكلمة وفي، الفاء ساكنة وفاء مكسورة. وهنا بكلمة أرد، دال ساكنة ودال مضمومة. إذن الشدة هي حرف ساكن وحرف متحرك. إذا كانت الشدة مفتوحة يعني بأن لدينا حرف ساكن وحرف متحرك بالفتحة. إذا كانت مكسورة هذا يعني بأن لدينا حرف ساكن حرف ساكن وحرف مكسور متحرك بكسرة. وهنا في هذا المثال، في هذه الكلمة، أرد، الدال الأولى ساكنة والدال الثانية مضمومة متحركة بالضمة. عد، وفي، أرد. الآن ننتقل لقراءة هذه الكلمات. لاحظوا بأن الحرف
هنا لاحظوا بهذه الألوان الفاء والضاد مقطع واحد. لماذا الفاء والضاد مقطع واحد؟ أحسنتم، لأن الشدة تقرأ مثل السكون. الشدة تقرأ مثل السكون مع الحرف السابق. الضاد مشددة تقرأ مع الحرف السابق. هنا الطاء مشددة تقرأ مع الحرف السابق. يفضل. سطر. لاحظوا بأن الأمر سهل وبسيط. يرتب. حمل. أدق. تسر. الآن حاولوا قراءة هذه الكلمات. ابدأوا من الأعلى، وهذه أن. الكلمة هنا أن. من. وهنا لاحظوا بأن لدينا الكاف ساكنة والميم ساكنة. أكرم. أحسنتم. قدرك. تابعونا. هيا، من يستطيع قراءة هذه الكلمة؟ صد. لاحظوا بأن حرف المد هذا هنا يقرأ مع الحروف السابقة. لاحظوا الدال مشددة قرأت مع الحرف السابق، وحرف المد معلوم لدينا بأنه يقرأ مع الحرف السابق أيضا، فأصبحت لدينا تصدى. يسر. أحسنتم، يسر. هذه السين تقرأ مع الياء، وبما أن هنا لدينا سكون أيضا تقرأ مع الحرف السابق، فأصبحت لدينا هذه الكلمة. هي كل هذه الكلمة مقطع واحد. يسر. هنا أيضا ودوا. أحسنتم، هي أيضا مقطع واحد، لأن الشدة تقرأ مع الحرف السابق، وحرف المد يقرأ مع الحرف السابق أيضا. تحدى. لاحظوا بأن مثل تصدى الشدة تقرأ مع الحرف السابق، والمد يقرأ مع الحرف السابق. تحدى. الآن هذه الكلمة أسس. شكرا لكم على المتابعة والمشاركة. أرجو منكم الاستماع إلى المقطع مرة ثانية لتكون الأمور قد اتضحت أكثر لديكم. أرجو لكم التوفيق. شكرا لكم على الاستماع والتفاعل.